عمرك سألت نفسك يا صاحبي السؤال ده؟ ليه الموتوسيكل وهو ماشي على 200 بتحسه ان مسطره ماشي على الارض حرفيا وثابت لدرجه انك ممكن تسيب ايدك من الجدون، وليه في نفس الوقت انت ماشي على 10 كيلو في الزحمه بتحس ان الموتوسيكل خايب وعايز يقع منك يمين او شمال، وكل وزن كيلو فيه تقيل بتحس بيه على ايدك حرفيا؟ بص انا النهارده مش جاي اقول لك كلام من شاي، انا جاي افكك لك فيزياء الموتوسيكل ده، هنعرف يعني ايه جيروسكوب وايه سر الزاويه الرايق، وليه المهندسين بيصرفوا ملايين عشان يخلوا الموتوسيكل ده يعدل نفسه لوحده. اول بطل معانا في الحكايه دي هو التاثير الجيروسكوبي او الجيروسكوبي كيف ببساطه كده يا صاحبي، اي جسم دائري بيلف بسرعه حوالين المحور بيخلق قوه بتقاوم اي تغيير في اتجاهه. انا عارف انك لسه مش فاهم اي حاجه زيي، بس بص المثال ده، فاكر النحله اللي كنا بنلعب بيها زمان؟ طول ما هي بتلف بسرعه كانت بتفضل واقفه زي السيف، اول ما سرعتها تبدا تقل بتبدا تتهز وتقع. هو ده نفس فكره الموتوسيكل بالظبط. عندك الجنوط والكاوتش بتوعك هما بيلفوا على سرعه عاليه بتحولوا جيروسكوبات عملاقه، القوه دي هي اللي بتكتف الموتوسيكل في وضع عمودي. عشان كده لما انت يا صاحبي بتيجي تميل في ملف على سرعه عاليه بتحس ان الموتوسيكل بيقاومك وعايز يرجع يرفع نفسه تاني. ما تظلمش الموتوسيكل، هو مش بيعاديك، دي الفيزياء اللي بتحميك من الجاذبيه. ندخل على الجزء التاني. تاني سر مخبينه عنك المهندسين هو زاويه الرايل والمسافه اللي بنسميها ترايل. بص على المساعدين اللي قدام كده، شفتها؟ هتلاقيهم مش نازلين عموديين 90 درجه، لا فيهم ميل لورا. الميل ده وظيفته انه يخلي نقطه التلامس الكاوتش بالارض ورا المحور اللي العجله بتلف حواليه. بص بيخلي العجله اللي قدام دايما عايزه تمشي ورا الموتوسيكل زي العجله الصغيره اللي بتبقى في عربيه السوبر ماركت. التاثير ده بيزيد جدا مع السرعه وبيخلي الموتوسيكل دايما بيصحح مساره لوحده. يعني مثلا لو الموتوسيكل مال يمين شويه الهندسه بتجبر الجدون يلف يمين سنه لوحده عشان يرجع التوازن. عشان كده الموتوسيكل السريع اهدى بكتير من اي حاجه تتخيلها. طيب ليه بقى الزحمه بنعاني؟ ببساطه لان كل القوى اللي حكيت لك عنها دي بتختفي تماما حرفيا. عند السرعات القليله الجيروسكوب ملوش تاثير والترايل بيبقى ضعيف جدا. في اللحظه دي الموتوسيكل بيبقى عباره عن كتله حديد 200 كيلو مثلا، الجاذبيه عايزه تشدهم للارض والمسؤول الوحيد اللي يسيطر على ده هو انت. هنا بنفهم ليه السواقه البطيئه هي الاختبار الحقيقي للمحترفين، لانك محتاج تعوض غياب الفيزياء بمهارتك في توزيع وزن جسمك واستخدام الفرامل اللي ورا عشان تشد الشاسيه وتخليه مستقر. الموتوسيكل في السرعه البطيئه بيبقى غير مستقر استاتيكيا، يعني هو عايز يقع وانت اللي ماسكه. المهندسين مش بيسيبوا حاجه للصدفه، توزيع الوزن بيلعب دور كبير. كل ما كان الوزن متركز في نص الموتوسيكل وتحت كل ما كان الموتوسيكل اهدى في المناورات. عشان كده موتوسيكلات السوبر سبورت يا صاحبي بتبان متعبه في الركوب عشان وضعيه الضغط، بس هي في الحقيقه متصممه ان وزنك انت كسواق يكمل يتزن الميكانيكا في السرعات العاليه. في النهايه يا صاحبي السرعه مش دايما هي العدو، احيانا الفيزياء اللي بتمسكك وتطمنك. الموتوسيكل آلة ذكيه جدا ومتصممه انها تفضل واقفه، بس هي محتاجه بس حد يفهم لغتها. لو انت وصلت معايا للنقطه دي فانت اكيد واحد من عشاق التفاصيل التقنيه اللي بنحبها في القناه دي. قول لي بقى في الكومنتات، كنت تعرف سر الجيروسكوب ده قبل كده؟ وايه اكتر سرعه مشيت عليها وحسيت فيها ان الموتوسيكل بقى جزء منك؟ ما تنساش بقى اللايك المتين واشترك في القناه. اشوفك في الفيديو الجاي وسلام.